داير الحاجة il faut participer la vote خاطي لا فوت خاطي واشو تغير فرنسا تغير امريكان روح قريت الاستوار انكي تهضر ما سيني سجل كورتا ثاني مرتاح بك الهضره باسكو الا انت شغال تنمير صحيتو جاو لهنا العزيز دوله دابا برجع المره ازول اللون اكثر لمده مره تعلم ماهيش على ليجيتيميتي السكت مرتاح ابار لو بوبل داير كل وين لو بوبل الجيريان ليس على ليجيتيميتي لي انستيتيسيون ديتا هادشي اللي سامح لي كان غير ديوان هما يا با ديتا اون الجير يا با ديتا لي انستيتيسيون سي دي بيرات سي دي بيرات ونساعدونا لا ليجيتيميتي لي انستيتيسيون مره سي لا بريزيدونس الا ماد الكارت elle ne pas rien, aucune légitimité, aucune institution à cette salle légitimité. Vive le peuple algérien, vive le peuple algérien. Décernez nos élections de la honte, non aux élections de la honte. Mais si vous êtes entre les élections en Algérie, jamais les الساغد واسل تزك حاشا ما نقرا يروان الا ماذا يدعي القفار Elle est dans le climat. On a marre de ce système. On veut du changement. La République, c'est une jeunesse. L'Algérie, c'est de la jeunesse. Il va dire une pensée unique, une démocratie unique. Non, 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 non à ce système. Le bras, le peuple a soif. Le peuple a soif, il veut le changement. C'est le muhim, il crée les changements. Il y en a marre de ce système. Nos élections, le départ du système mafieux. Ce دستور تجديد الشعب يقرأك بغي دستور تجديد بغي شونجمون ما هادشي اللي يتحكم فيه يدبر البوليس يدبر الجدارمي يدبر الجنرال. واش هو الجنرال؟ جنرال وكارتون الجنرال تجيري لي الجنرال مي سي هونتو سي كراف تخطي الجنرال وتمرتنا سي كراف سي تري كراف. L'institution militaire, c'est les généraux. Une institution militaire, il doit protéger le peuple. Il est au service du peuple. Mais ça, c'est une institution républicaine, au service du peuple. Mathieu au service du mafia. C'est-à-dire, des Catalano. Et ça, il y a une guerre contre un pays limitrophe d'Algérie. Nous dirons واحد الشعب الجنرال ديالو ولينا سويس داك السانكيام ارونديسمون في باريس يلعب كيرسي في مانيس لا هو دياب الجيري يبقى سي البوبل كي باي دي الشعب يتخلص دونك داسناني يونا ما نروح نولي ليسي الجيري والجيريا ليسي الجيري على جونيس فيف الجيري ميرسي على Donc on va revenir toujours à tout ce qui concerne la mobilisation. Est-ce que le sitting à partir de 4h, on va aller dans un village. Mais là, il y a quelqu'un, l'un des villages qui peut nous recevoir demain, dans un village, je ne sais pas. نكسحو الصعب الليل حكمي نردو بلي ديستردو بلي انا غميت نقل الميدوقاس معليش كان قبله غادي الدوق اللعابس سورتو ايفيتيت لارجون صال ما تشفان في 2001 ام كاس تطريوقاس لو هذا الريفلكس دا مزيان ديو غا عدي جيت غاد غنوني خمن تاها الراشي لي فيلاج تفيحل تاها ديجا ذاها قوقاس ديال الحكم كاينه مكدي تقرير شحال الصاد الحكم عندي كبير تنقلي صحاب لي تيشي اللي نرني تيشي سوق الاثنين اللي نرني تيشي ابري ضاع الريبريمي ديك شما ديك شم لي زيمات تعلم ماشي بدي تاوي ام كي موكل الحكم بزاف افتسي ولي بايتي هذا الخليقه شي ايوا يهضروا راه وندير السلام عليكم وندير
ويسنات الحكميين ضم صبط لي ضم قران يخمو في ضم قران قصوى صنطوي الميلاسا سيد فرنسي تجيرين الجزائر فرنسا تجيرين الجزائر ومن بعد المسؤولين الجزائريين والخدم الحاجه على مداين في اللور لي زيترانجي على خاطر لي زيترانجي لان تموتنا هنا في التوين يمكن الشعب نغي نطر ومن بعد الكيس صالحة ثورة فنا مكن ضربي نكالغورس توالي غني هذه التيري الشعب والله ما توالي على خاطر ليش توالي غير الله ربي سبحانه عز وجل على خاطر مذكر 40 ولاية لا جينيراسيون مرات كرت فاضي بردان من الفيسبوك ربي قاعدين شهرنا بريد يكتب ثلاث السر يثبتوا استقلالية ثمان فلات وخرمال فيه نكري ولا ما نجمع نكا قال ماك انتقل اما تشدي وثلانين لا غناوين ما تشدي وثلان يفهموا الكورة الشعبية مثل الكورة نكري جا هضرايا كان يطاح دان ذي قنات ناوند لا بوليس الجيناسيون صيانة ميدين خدم لامارش يفو با بروفيكي لا بوليس نكري نوساد دايز ما نكرت شرقا وغربا ذا عرب ذا تركي ذا مصابي ذا شاوي ذا قبايلين نكني دي زايرين ذا الراول زاير ذا قدود يندو سلمية غيرهم بروفيكي انه هنا نكني نصبر إني أخلي وإذا حبيب ربي ذا عبد الله الصبر ذا عبد الله الصبر إذا حبيب ربي نكني البوتات تقر ما كان الميري أو الدنيا الميري لا المير ما هي تسبتان الشعب هي تسبتان أتريم الخبر نكني الحكم الجزائر البوفوار حكمان الله ما حكمان إلا المير أثيدي سبتان الشعب خمس الصف الدايرة ولي زمير اللي خمل الحاجة سلور الصف الدايرة إلا الديبيتي يشوفوا غادي الشعب خمس الولي سافي يدير ما عنده ما يدير الشاف انا الديبيتي سير ولا حكمان وين يدي سبدا الشعب سبدا الناس دويت اسي تداول اكل يبغى هذا الحكم الجزائري الواني يصور من كريت مثلا ابوس نفوس انسعوا الكوراج نكني دايت مثلا المارشيت لا جينيراسيون مرة. بارك الله فيك Donc, je propose, au lieu de. Il y a ceux qui ont proposé des caravanes dans les villages. Je propose le contraire. Redoua, il y les villages, donc, il n'est que la daïra d'Aoukas. Nahdar la daïra d'Aoukas, dit Nahdar la élargir. ضد نروح شكلي فيلاج جو بروبوز لي كونترير ذاني بروبوزي لي كاماراد مالا قبل من نقبل دونك اون فا ابلي لي جون ذي داسن بلو نومبرو ذيني لي كثر واسع 10 يبردان كثر 100 يبردان كثر سيلفو وين نروح الى دايره فوالا ما بروبوزيسيون دونك elle est soumise au débat et j'appelle les jeunes les étudiants en islam هيا Il faut parler, il faut que tu me l'ayas. J'appelle les jeunes à prendre la parole. Ils sont frais des idées, des analyses, d'autres. Peut-être la rencontre, peut-être voilà, ça arrête. toute proposition qui nous a tourné la lutte. Qui n'a jamais prouvé un terme. Redoua, il dit qu'il a lancé un appel. Il testeur, كل يتستر يتدرس أنا يصدق الدنيوي إذا في الرابع في الرابع في العشرة صباح لا سيت اون بروبوزيسيون غدوة ذاك
شكينا سورا لو تيت دو فيل ديك تبع الكنيدي الرابعه في الرابعه قبل غير سينو اين نغرا يوسا ماشي اسيت انرنا يتصافي لونطون سيت ان لون بروسيسيس ام كتنوضي وسا ما كتقارن كراولي موكي يوقاس ولا علي مصفاوني مني تيكون صعب لا نشوفوا لا نشوفوا ني غادا شوف كرمطا شحال تعدى لي كونفيرونسي ذا شحال تعدى السينما وقاس جامي طرا على الشين ناسيونال تسندي مورا وارابهم يخدم انتهى غورنو ما كتقارن كل شيء ديماري الساعه وانا كصار الكونسونسيس اونتر لي بارتي بوليتيك انا سي ديماري سي سونتر كولتوريل وقاس ام كتخمم ناسيونال ونوري شفاك رمضان ولك الشوارع ما يطورش فيها رمضان من لان وذاك لاندا حطرون لاندين داير الغاشي وهمنا شعلي السملاقان نوط دانس الناس الخوا نسعى ان سول انمي الجاري ودنيا ديما دينا ديدس ميدا تعقلوا مي وان سافر شرا ولا نيجا دونك غدوه ريت الناس في الرابعه هكا سينو توت بروبوزيسيون كي اون بروبوزي نهضروا ندوي نهضروا للسيتوان مرا نبغي نخدم لي كارافان يتلود سي بور grande sensibilisation لان غاشي تحضر نوضينا دير الفلوس اذا لا خالد نروح انا ما نوض دي نهضر انا خمت دي نجمع الغاشي سي بور ان اوبجيكتيف دو فيرمي لا دايره نسعى يوت الغاشي ونبغاو لي زيليكسيون سينو اين سي تو ساد العالي الغاشي ناك ما تشيليونا تعيطوا سينو ما بغيت دوق الجزائر ما تشاسي تاع الجزائر تا اكثر من 30 لي مارش الجزائر وانا يبغى يروح الجزائر يديك الوصفه الا البيش ديرو حسن جماعه ديرو تبغي تدود الاربعه ارواح حسن غدير الاربعه فشحال ساعه ديال نخدم مارش الاربعه نخدم ثلاثه في الاثنين توت لا سومين مي سامدي نخدم سامدي لا مارش دو ساحل لونسي دان ابيل نخدم طونون دو ساحل داير تولي كصغار غاشي تكمل بوك السوق التنين